والاخر ما يلحقش. قلت لكم la promo هذه درتها l'occasion تاع Saint-Valentin باش هكا تحبي روحك. ودارت ثاني les extensions اللي يحبوا يديروا extension cheveux، عندها rehaussement cils، كاين كلش vraiment كلش. extensions دارتهم وقيله moins 20%، دارت vraiment promo بزاف شابه. علاش نقول لكم بزاف شابه؟ Parce que toujours نهضروا على la qualité تاع les produits، la qualité تاع les soins. كامل نحوسوا على soin اللي يشدنا، اللي يقعد لنا m'appliqué مليح وكل حاجة. هذه هي. نخليكم تاني la page انستغرام تاعها باش تروحوا تدوري numéro téléphone، تعيطوا تشدوا بلاصة، parce que الاخر ما يلحقش، vraiment places limitées. وعلى بالي بلي حتكون حاكو تحوسوا كامل على des promos في les soins، وكامل تموتوا على شعركم، تحوسوا عليه يكون شباب ويشد وحاجه vraiment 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 de bonne qualité، و équipe تكون تخدم مليح كيما l'équipe تاع جازيه. شوفوا هي و l'équipe تاعها، شابو، ناس.